السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي المتابعات الوفيات لقناة معلومة علشانك. أتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة وانتوا بتشاهدوا حلقة النهاردة. كريم لوتوديرم بيعتبر من الكريمات اللي اتشهرت بشكل كبير بين السيدات، لأنه بيعمل بشكل ممتاز في علاج الالتهابات والفطريات الخاصة بالنساء، وعشان نعالج المشكلة دي نهائيا، وكمان بيعمل على عدم عودة الالتهاب أو العدوى الفطرية مرة أخرى، وده بفضل احتوائه على مادة فعالة جدا وبتخلصنا من كل المشاكل دي. عشان نعرف أكتر طريقة الاستخدام عشان نتخلص من كل المشاكل دي وما ترجعلناش مرة تانية، مهم جدا تتابع معايا الحلقة للنهاية عشان تعرفي انتي بتحطي ايه على بشرتك وايه اللي بشرتك بتستفاده، وكمان ما يكونش عندك أي أسئلة. ولو أول مرة تشوفيني فيسعدني وتاج على راسي ان انت تشتركي عندي في القناة بالضغط على الزر الأحمر، زر اشتراك، وتفعيل علامة التنبيهات على الكل. وفضلا حبيباتي وليس أمر، لايك للفيديو والصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم. كريم لوتوديرم بيعتبر من الكريمات اللي بتستعمل للاستخدام الخارجي فقط، ويمكن استعمالها باستشارة الطبيب، وده عشان نحصل على أفضل نتائج من استخدامها. ومن ضمن المشاكل الجلدية اللي بيعالجها الكريم هي مشكلة الإكزيما الجلدية العرضية أو الدائمة، وبيخفف من أعراض الأمراض دي بشكل ممتاز. في منه أنواع، في منه حجمين مختلفين، وده عشان ييسر على المستخدم. والحجم الأول بيكون بمقدار حوالي 30 جرام، أما الحجم الآخر بيكون حوالي 15 جرام. طبعا الأسعار دلوقتي ما أقدرش أقولك بصراحة سعر ثابت، لأن الأسعار خصوصا في مصر متذبذبة، فلو حد فيكم اشتراه ياريت تكتب لنا سعره تحت في الكريم. من ضمن الحاجات اللي ممتاز فيها جدا ان هو بيعالج العدوى الفطرية، بيعالج الالتهابات والحكة ومرض الإكزيما، فمن الحاجات الممتازة جدا جدا جدا. كمان حاجات كتير جدا بيتميز بيها الكريم او المرهم ده، وفعال على مستوى كبير جدا، لانه بيستخدم في علاج الالتهابات الجلدية الفطرية واللي بتظهر على المريض، زي الحكة والشعور بالحكة او وجود احمرار ومشاكل كتير جدا. فهو الكريم بيخفف من الحاجات دي كلها وبيخلصك من الاحمرار بشكل كويس جدا جدا. بيعالج الكريم مرض الإكزيما الجلدي بشكل سريع وفعال بدون ترك أي علامات على البشرة. بيخفف من أعراض مرض الإكزيما اللي بتكون مؤلمة، وأحيانا مش بتستجاب لبعض أنواع العلاجات. من ضمن مميزات الكريم إن هو بيخفف من مشكلة التهاب الجلد، وبيخلي الجلد بدون احمرار أو الشعور بالالتهابات. كمان زي ما قلت لكم إن هو بيعالج العدوى الفطرية اللي بتحدث في الجلد، سواء كانت في منطقة واحدة أو في مناطق متعددة. بيعتبر من أهم مميزات الكريم إن هو فعال جدا في علاج الحساسية واللي بتكون مزعجة جدا في حالات كتيرة جدا. كمان الكريم بيعالج الالتهابات اللي بتكون ناتجة عن أمراض جلدية أو بسبب الإصابة بفيروس معين. ففي الحالتين ان الكريم بيجيب نتائج رائعة بشكل ممتاز. بالنسبة للتسلخات فالكريم بيعالجها بشكل سريع، لكن بشرط استخدام الكريم او المرهم بالطريقة الصحيحة، ويكون مع مراعاة ارشادات الطبيب، ويكون تحت ارشادات طبيب متخصص. في ناس كتيرة جدا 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 منتشر عندهم الكريم ده ان هم بيستعملوه للتفتيح البشرة. هو فعلا بيفتح البشرة بشكل كبير جدا، ولكن عايزة اقولك ان التفتيح ده بيكون بشكل مؤقت. فالكريم يا جماعة مش كريم تفتيحي ولا كريم تجميلي، انما هو كريم طبي لازم يكون تحت اشراف طبيب، وبيستعمل لفترة معينة. ما ينفعش كمان نستعمله لفترات طويلة، ما ينفعش نحطه بكمية على مزاجنا، لازم يكون جرعات الطبيب اللي هو وحده مخصصة. اي نعم هو بيفتح البشرة، ولكن
تفتيح كله مؤقت، كل ده تفتيح بيتلاشى بسرعة، وبعد كده بتحصل آثار جانبية ممكن تكون آثار خطيرة على البشرة، منها ترقق الجلد، احمراره، التهاب، حكة، ظهور شعيرات دموية وغيرها وغيرها من المشاكل، واسمرار. يمكن البشرة ترجع تسمر أكتر وكتير من الأول. فخلي بالكم من إن احنا نستخدم الكريم للتفتيح إلا لما يكون زي ما قلت لك تحت إشراف طبيب متخصص، ويكون لفترة صغيرة مش فترة طويلة. بيتم استخدام الكريم وفقا لتعليمات الطبيب المختص، وعلى حسب التعليمات المكتوبة على العبوة نفسها. الكريم بتكون الجرعة بتاعته بالتالي: بيستخدم الكريم مرتين يوميا لمدة ما بين أسبوع إلى أسبوعين على حسب الحالة، وبيتم غسل المنطقة المراد علاجها، وبيتم تجفيفها كويس جدا، وبناخد كمية صغيرة من الكريم بنحطها على المنطقة المصابة، وبيتم تدليكها بشكل كويس عشان الكريم يمتصها، ويتم إيقاف استخدام الكريم بالتدريج عشان حتى يحتفظ الجلد بالتقدم اللي حدث أثناء استخدام الكريم. فما صح مينفعش نستعمل الكريم، نتوقف عنه مننا لنفسنا إلا لو حصلت بعض المشاكل الجلدية. في الحالة دي لازم ترجعي للطبيب وتقوليله على المشاكل اللي حصلت لا قدر الله، وده غالبا هيظهر نتيجة استعمالك المفرط ليه أو استعمالك بطريقة غلط. يمكن الحاجات اللي انا مبحبهاش فيه او رأيي فيه ان هو ممكن عند بعض الاشخاص، ولكن مش شرط ان هو يحدث، وكمان لو حصل بعض الحاجات اللي انا هقولك عليها يعني سريعا ما بتختفى، زي ان يحصل حرقان خفيف في البشرة، زي ما بيحصل وخز في منطقة استخدام الكريم، وده عادة ما بيزول يعني، او يظهر طفح جلدي خفيف كده، وده يعني نادرا لما بيكون يحدث وغير شائع، او ممكن يحصل تورم في البشرة وبيكون خفيف وغير مؤلم. تمام. اما بالنسبة لموانع استخدام الكريم، طبعا في حالة وجود حساسية اتجاه المادة الفعالة الموجودة فيه، او ما ننصحش باستعماله للنساء الحامل او الرضاعة الا في حالة الضرورة، ويكون تحت اشراف طبيب. وكمان بالنسبة للاطفال برضو لازم يكون تحت اشراف طبيب متخصص. ما فضلش ان احنا نغطي المنطقة اللي بيتم تطبيق الكريم عليها بضمادة او غطا او حاجة الا لو طلب الطبيب ذلك على وجه التحديد. في النهاية انا النهاردة اتكلمت عن كريم بروتوبيك من رأيي وتجربتي معاه، فاكتبوا لي كمان رأيكم فيه لو استخدمتوه. ايه رأيكم؟ كانت تجربة كويسة ولا كانت تجربة سيئة؟ رأيك وتجربتك مهمة جدا ان انتي تشاركيها معايا، ان البنات بتخش تقرا التعليقات وكلنا بنستفاد. انا واحدة من الناس بستفاد جدا من رأيكم في التعليقات جدا. وما تنسيش كمان لو وصلتي معايا لحد النقطة دي اكيد الريفيو عجبك، فلايك من فضلك، خلي وليس امرا من الاشتراك في القناة عشان يوصل لغيرك بنات الافادة، وكمان شير كتير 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 للفيديو عشان الكل يستفاد بأمر الله. وعندك سؤال اكتبيه تحت في التعليقات، مش عندك تقولي كده ايه قلوب تعليقات حلوة كتير. ربنا يسعدكم ويفرح قلبكم، ويخلي قلبي اشوفكم على خير ان شاء الله.